السلام عليكم، صبحكم الله بالخير. اليوم رح نشوف وجبات يوم كامل. حنشوف طريقة تحضير الوجبات، كيف الوجبات تدخل خلال اليوم. ابتداء من الوجبة الأولى اللي هي 6 بيضات، 5 منهم بياض وواحدة منهم كاملة. الساعة الآن داخلة على 6 صباحا. حناكل الوجبة الأولى وحنشرب بري ورك اوت ونطلع نجري 5 كيلو. لو كنت مهتم خليك متابع. تشير الساعة إلى 6:30 صباحا. راح أبدأ ب5 دقائق تمارين إحماء استطالة موبيليتي، بعديها راح نجري بحدود 5 كيلو على الأقل. في ظل الظروف الحالية تقرر إنه ناخذ راحة من موضوع كمال الأجسام، تريح المفاصل، تريح العضلات، ونركز على موضوع اللياقة. فحاليا معظم الرياضة اللي بعملها قائمة على الجري مع بعض تمارين موبيليتي، حفاظ على لياقة المفاصل ولياقة الجسم بشكل عام. البري ورك اوت اللي تشتغل خلينا نتحرك. You're stronger now than you ever been. You gotta leave now, it's time to catch the wind. You will climb up high and look through the clouds. And when you're feeling low, I know you'll bounce back. Oh, and just remember, I will be there for you, baby. Remember. بشكل سريع، والموضوع مش جري 100%، هو بيعتبر مشي سريع، لكن مع فترات من الجري لمدة 10 ثواني، 15 ثانية، ممكن 20 ثانية لرفع معدل ضربات القلب، وبعدين مشي سريع أو اللي هو الباور ووك عشان تحافظ على ضربات القلب في المستوى اللي هي حرق الدهون، وكأنه انترفال تريننج اللي هو التمرين المتقطع ما بين الجري والمشي السريع. رجعنا للمطبخ، هالمرة لتحضير الوجبات اللي حناكلها خلال اليوم. يقال إذا ما حضرت لنجاحك فأنت بتحضر لفشلك. موضوع تحضير الوجبات أو الميل بريب قد يكون صعب للوهلة الأولى، لكن الخبر الجيد إنه الموضوع عبارة عن عادة. كل ما عملتها أكثر مع الوقت بتصير أسهل، مع الوقت بتصير أسرع، لكن المفتاح الأساسي فيها هو الاستمرارية. في صحن ثاني حنحط البهارات. قبل ما نوسخ لوحة التحضير بالدجاج حنقطع الخضار. أسهل طريقة وأسرع طريقة لتحضير البروكلي، بصحن حتضيف عليه ماء ساخن وتغطيه لمدة 5 دقائق. بيطرى نوعا ما لكن بحافظ على قرمشته. بالنسبة للدجاج أنا بحب أقطعه بشكل كبير، نحطه بالصحن اللي حطينا فيه البهارات. كل صدر بتقطع لنصين وارمي في البهارات. عن تجربة هذه الطريقة أسرع طريقة لطبخه، وفي نفس الوقت بيحافظ على الطراوة تبعته، في حين لو قطعته لقطع صغيرة احتمال ينشف شوي فبصير أصعب أكله. حنخلط الدجاج مع البهارات وحنضيف عليه زيت زيتون. زيت زيتون شيء بسيط بس عشان يغطي سطح الدجاج. هذا هو الدجاج. الدجاج حيكون الوجبة الثالثة والرابعة. بالنسبة للوجبة الثانية تقريبا سكوب أو 50 جرام من الشوفان، حنضيف عليهم ماء بارد. راح نحلي الشوفان بالستيفيا أو أي محلي طبيعي من اختيارك. نحط عليهم لوز أو جوز،
في شيء من الاشياء اللي بديت اعملها جديد، التوت الاسود طازج بحطه بالفريزر، وعليهم معلقه صغيره من زيت جوز الهند. وجبه رقم 2 جاهزه. نرجع للدجاج. حقطع الدجاج قطع صغيرة. الوجبة هي حتكون خلال الدوام، فأنت بدك شيء يكون سهل الأكل أو سريع الأكل، وبهيك كل العناصر جاهزة. الدجاج جاهز، الخضار جاهز. بالنسبة للكارب بفضل أطبخه بكمية، بسهل عليك وبسرع عملية تحضير الوجبات. حنبدأ تجهيز الوجبات نفسها. صديق الميزان. عشان تحافظ على طعم الاكل ما بيتغير اطول فتره ممكنه، محتاج انك تعلب كل وجبه لحالها بعلبه، حتغطيها بكيس، تحاول انك تطرد الهواء قدر المستطاع من حوالين الاكل، حتحط المعلقه عشان ما تضطر انك تفتح وتسكر وتغطيها، وبهيك عندك وجبه جاهزه للاكل. حطها في الثلاجه. وهيك بكون جهزنا اليومنا للنجاح. الخطوة الأخيرة والأهم هي تنظيف مسرح الجريمة. نشوفك لاحقا. حنتكلم بشكل سريع عن التغييرات اللي طرأت في نظام التغذية وروتين التمرين في ظل الظروف الحالية. من الضروري تعديل نظام الأكل وتعديل نظام التمرين للتأقلم مع التغييرات الحاصلة في الوقت الحالي. هلا لازم تعرف إنه بمجرد توقف تمارين المقاومة اللي هي تمارين الحديد أو تمارين الكروسفيت، معدل أيض الجسم راح ينزل بشكل كبير، وهذا لأنه في السابق مع التمرين معدل الأيض كان مرتفع بسبب الطاقة المبذولة خلال التمرين والطاقة المبذولة أو الطاقة المحتاج الجسم للاستشفاء بعد فترة التمرين. والتأقلم مع هذا الموضوع حيكون عن طريق تقليل كمية الأكل الداخلي، تقليل كمية الكربوهيدرات اللي هي الأرز، الخبز، زائد تقليل كمية البروتين لأنه ما في حاجة للبروتين العالي للاستشفاء زي ما كان في السابق. والنقطة الثانية المهمة اللي هي خسران الحجم العضلي. من الطبيعي إنه الواحد يخاف أو يقلق على العضل اللي بذلنا مجهود وأيام وتعب عشان نبنيه. والخبر الجميل إنه ما حيكون في خسارة زي ما أنت متخيل كمية كبيرة، ولو إنه الوهلة الأولى بعد مرور أسبوع من غير تمرين حتحس إنه الحجم العضلي بدأ يخف، وهذا لأنه مع التمرين المستمر، تمارين المقاومة المستمرة، بيكون في هدم عضلي مستمر، فبالتالي معظم البلازما ومعظم سوائل الجسم تكون ناقلة الأكل أو التغذية للعضلة عشان تقوم بعملية الاستشفاء وعملية البناء العضلي. فحجم العضلي بيكون نوعا ما أكبر وبالذات خلال التمرين نفسه، فهذا الحجم حيختفي خلال أول فترة. فهذا بمجرد إنه ما إن شاء الله تمر هذه الفترة وترجع لتمارين المقاومة راح يرجع هذا الحجم العضلي. زائد إنه في إشي اسمه الذاكرة العضلية، العضل نوعا ما بيتذكر المرحلة اللي كان فيها، فبمجرد إنك ما ترجع للتمرين بفترة قصيرة جدا راح توصل تقريبا المستوى اللي كنت فيه قبل توقف التمرين. والنقطة الأخيرة إنه لو طولت الفترة حيكون في خسارة عضلية بشكل بسيط جدا، ومرة ثانية الذاكرة العضلية حتساعد إنه ترجع هذه الخسارة بمجرد إنه ما يرجع التمرين. هذا والله الموفق والله المستعان. بالنسبة للفيتامينات أو المكملات اللي حتكون مع الأكل، هستخدم هذه العلبة من شركة فيت مارك لتوزيع المكملات على 3 مراحل. هذا مالتي فيتامين من شركة كات، أوميجا 3. هذا راح يكون مع الوجبة الثانية، وهذا حيكون مع الوجبة الثالثة، والأخير هو الزي ام اي حيكون قبل النوم أو مع الوجبة الأخيرة. وهذا هو بالنسبة للفيتامينات اللي باخذها خلال اليوم. الساعة حاليا داخلة على 9، راح نتحمم وراح نجهز للدوام. نشوفك. You kept pushing on, but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you, don't forget it. When life is memories,
اليوم يوم مميز، اليوم آخر يوم دوامي لي قبل ما تبدأ إجازتي في الحجر المنزلي الأسبوعين القادمين. وبالرغم أنه تغير كل شيء في الفترة الحالية، لكن يبقى شيء واحد ما تغير في الفترة الحالية، واللي هو القهوة. خلينا نروح نجيب قهوة. Ladies and gentlemen, meet the best barista in town, Señor Paulo. The only one. The one and only. Welcome, amigo. Yeah, walk inside, I'm coming. Olha o dia! Chikati baba! Sayyidat wa Sada, you know who it is. It's only the best barista in town. Senor Paulo, Senor Miguel. Hello. Paulo, what you got for me today? I got the piccolo, my brother. One piccolo, extra special. Just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you. Don't forget it. When life throws lemons, just come back. من دون منازع أفضل قهوة في مدينة العين بايو كافيه. أنا حنطلق لأنه ممنوع التجمعات. حنشوفكم في المركز. أهلا وسهلا فيكم في مكتبي المتواضع. بطارية الكاميرا حتنتهي، حنحطها على الشاحن. الساعة حاليا 11 شوي. حناكل الوجبة الأولى اللي هي الشوفان، وحنشوفكم في الوجبة الثانية. سلام. جرت العادة إنه الوجبة رقم 3 تكون الوجبة ما قبل التمرين، تكون الوجبة اللي بتحتوي على أكبر كمية كربوهيدرات، تقريبا الساعة 1. فبناخذ لانش بريك سريع ونعود للشغل. تفضل، مش محتاج عزيمة. I'm tired of waiting, waiting. So let's be crazy, crazy. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا. بالعادة بيكون التمرين ما بين الوجبة الثالثة والرابعة، لكن بما إنه ما في تمرين الوجبة الرابعة حتتأخر شوي، حتكون بحدود الساعة 5 الساعة 6 حسب وضع المراجعين. نشوفكم على الوجبة. مع اقتراب موعد غروب الشمس اقترب يومي الأخير في الدوام لنهايته. الساعة الآن 6. خلصت آخر مريض أو آخر مراجع، وراح آكل الوجبة قبل الأخيرة، الوجبة رقم 4 اللي هي عبارة عن فقط دجاج مع خضار من غير أي رز من غير أي كربوهيدرات، وراح نبلعها بما تبقى من الBCAA. أكيد مش محتاج حد يحكي لك. تفضل تفضل. وهذه هي ضايل الوجبة الأخيرة. الساعة 6:15 الآن، وحاخذك معي يا صديقي على مكان مميز تاخذ منه غروب الشمس. تعال معي. I'm tired of waiting, waiting. I'm tired of waiting, waiting. السلام عليكم. وصلنا لنهاية اليوم، والوجبة الخامسة والأخيرة عبارة عن لبن إغريقي أو جريك يوغرت، واللي بصراحة اللبن العادي بيؤدي نفس الغرض، مع سكوب بروتين الكازين. خلطهم مع بعض، بعدين بضيف عليهم فواكه، في هذه الحالة التوت الأسود أو التوت الأزرق مع الجوز عشان يعطيه شوية قرمشة. هذه هي بالنسبة لوجبات اليوم، وهذه هي بالنسبة لحلقة اليوم. أتمنى تكون استفدت. لو عجبك الفيديو اترك 1 لايك، وفي النهاية بنحب نذكر إنه لو ما حضرت لنجاح فأنت بتحضر للفشل. نشوفكم في الفيديو القادم، وسلام. بنصحك تجربه.
صراحه رائع. انا مو شرط كازين، فممكن نجربه في البروتين العادي، الواي ولبن مع مكسرات. ايس كريم، وصفه عالميه رائعه.